اش كديري هنا؟ السلام عليكم. بعدا اموركم مزيان؟ صحيحه؟ لاباس عليكم؟ اش كديري ماما هنا؟ اش كديري هنا؟ كنتمنظر. فاش كتمنظري؟ فين كنتي؟ ايوا جيت لواد ابو رقراق. ها هو الواد ابو رقراق، شوفوه، شوفوا المنظر. هنا واد ابو رقراق اللي كاين في الرباط. هذه هي القنطرة المعروفة اللي كتربط ما بين الرباط وسلا. ها هي مارينا ديال مدينة الرباط. لا بغيتو تجيو تزوروها راه مدينة غزاله، انا متيقنه غادا تعجبكم. ها هو الترام اللي كيفصل ما بين مدينة الرباط ومدينة ديال السلا. ما هو البرج؟ كاينين الناس كنحاول انني نحتفظ على الخصوصيات، ما نبغيش نصور. زعما الرباط واحد المدينة اللي هي زوينة بزاف، كنصحكم انكم تجيو تزوروها وتجيو تشوفوها، زعما فيها ما يدار بزاف. ها هو جامع حسان، زعما حدا هاد ابي رقراق vraiment كاين كلشي. كاين قصر شاله راه شفناه تما، كاين tout droit، كاين هكا في هاد la partie هادي تا هو زوين. باش كنا مشينا له يلاه جينا منه، للاسف سمحوا لنا كاع ما صورناه لكم، vu قال لك سدو عامين دابا حيت كاينين بعض الاشغال العمومية، هادشي علاش ما كانش. voilà هاي مدينة قديمة ديال مدينة الرباط، ها هي كاينه هكا لشو la mosquée. ها هو ابو رقراق بدا كينشف، الله يلطف بينا والله يرزقنا الشتيوه. شتي ها هو بدا كينشف. هاد la partie هادي كاع ما كانت، كاع كانت كلها مدرقه بالماء. هانتوما كتشوف. واحد ال message. واحد ال message. اجي ماما هنا. المتابعين ديالي، message المتابعين ديالي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. واحد ال message كل بنادم حنين اللي كيحن في العائلة ما خاصوش يحن في العائلة. الانسان خاصو يكون اناني اللي بغى يعيش دورو، تساراو، كولوا، شربوا، ما عمركم تحنوا في بنادم اللي بعيد عليكم. اللي حن تمحن. شوفوا هاد العائلة ما كاين لا عائلة لا خوت لا والو. خوتك لا ماما كتهضري حيت انت مجروحة وبقى فيك الحال من داكشي اللي وقع لك. اكبر عديان ديال الخواتات هما الخوت. خوت خايبين بزاف. راه بارطاجات معكم الفيديوهات اللي قبل اللي بقى فيها الخوت الحال. خايبين وانانيين وما كيبغوش خواتاتهم الخير، ودائما الخوت كياخذوا الخواتات من الارث ديالهم وكيتغاو عليهم بزاف. انا بعدا من اليوم ما بقيتش كنحمل كلمة خوتي، ما بقيتش كنحملها. هذه هي الحقيقة. ولكن حيدوا استثناء بعض الخوت عندك مزيانين بلا ما نجبدوا السميات ديالهم. خوتي خواتاتي مازال فيهم الرحمة، ولا الخوت ما فيه ما يدار. خوت كلهم خايبين، قد ما حنيتي فيهم وقد ما قربتي لهم الخوت ما كيسواوش. نقول لك الحقيقة، خوت ما عمرهم يبغوا الخواتات من الخير. انا خوتي كلاو لي رزقي وعضوني. هادي اللي كدوي راها غير مجروحة، راه كتحماق عليهم. قلبي حقد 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 حقد، واحد الحقده خايبة على العائلة، حقدت عليهم واحد الحقده خايبة surtout الخوت. الخواتات مساك الغالب الله ما غاداش نعايرهم. واليوم انا في مدينة الرباط، مشيت الرباط، دزت بين سلا وابو رقراق، ولكن درني خاطري اليوم، درني خاطري بزاف اليوم. كانت واحد اللقاء مع واحد اللقاء مع واحد السيد قديم، اللي شفتو بقى فيا الحال ورديت لقلبي، ولكن مع الاسف حسبته مات، ما قديتش نشوف فيه. اي ودرني قلبي بزاف. ما تبكيش، ما تبكيش، دايرة عملية العين. ندوي معاه اخر مرة. دابا انا جيت للواد باش ننسى، ولكن اللي بغى يعيش خاصو يكون اناني، يفكر غير في راسو، عمر الواحد ما يفكر في شي واحد اخر. هذه هي الحقيقة. وبالسلامه عليكم اخوتي، وما بغيتش تكون ثقيلة على قلبكم. جيت هاد الواد غير باش ننسى الهم وننسى داك الشيء اللي فيا اللوح في هاد الواد ونمشي. وكاين شي ناس ما كرهتش نشد من اللوح في هاد الواد ونتفرج فيهم، والله العظيم كاين شي وحدين. شي هادي اللي كاين داويه خواتاتهم. هي اكثر وحده حنينه في خوتها، هاد السيدة هادي اللي كتشوفوا فيها. والله العظيم راه انا كنعرفها، راني امها. شديت واحد الواحد قلت لك راني امها، راني بنتها. هنا في الواد ونعطيه الحوت ياكل. انا نقول لكم بقى تدور عليا، راه نشدك نجيبك نمشيك هنا ونخلي الحوت ياكل. وسير الله يعاونك. يلا بالسلامة عليكم. بسلامه. باي. وخلي الدميعات في الاخر ما حشوماش. ايوا صافي. باي باي.